هلا نحن متوازين على دوار الحيدرية. طبعا رجال الجيش العربي السوري يحتفلون بالنصر، بهذا النصر الكبير على الفصائل المسلحة. يعطيكم العافية يا شباب. بنحب نوجه رسالة لجميع أهالي حلب من هون. من هون من ارض الحيدريه لكل اهالي حلب الشرفاء، الجيش العربي السوري ما بيصعب عليه شيء باذن الله. بالروح بالدم نفديك يا بشار، بالروح بالدم نفديك يا بشار، بالروح بالدم نفديك يا بشار. هدول شباب، شو المناطق يلي سيطرنا عليها؟ الحيدرية، الانزارات، المساكن، هرانو، هلو، بعيدين، وان شاء الله لحتى اخر قطرة بحلب. شو بدنا نوجه رسالة للمسلحين؟ جايينهم باذن الله، جايين وين ما تدعس عليهم باذن الله. يعني ما في مفر، ما في مهرب، ما في مهرب. يعني رح تخلص الاحياء الشرقية بالروح بالدم نفديك يا بشار، بالروح.